الناس بزاف اللي تفرجوا في الشوط الاول وقال لك غادي نعاودوا السيناريو اللي درنا لطنزانيا. اللي ما عارفينش اخوتي بان الكونغو الديمقراطية معروفة في القاره، والكونغو الديمقراطية عندها واحد الفريق ديال مازيمبي اللي vraiment جا المغرب وربح فراقي اللي هما كبار هنا في بلادنا. ملي سال الماتش حتى حد من اللعابه ما بغى يعطي تصريح للصحفيين، والصحفيين كعاو. ما بلعبش صافي صافي. Amen. C'est bon. حشومه الدراري، حشومه صاحبي، من مغاربة صاحبي، والله حشومه حشومه صاحبي. حنان سمر سمر. حتى حد من اللعابه ما بغى يعطي تصريح حيت صراحة حيت اللعابه كاين وهاد التعادل بطعم الخساره. الوحيد اللي هدر هو وليد الركراكي، وفي البلاصة السؤال الاول.